اجي نعاود ليكم على نهار الاستاذ حسبني عبقرية وطلع غير سوء تفاهم. واحد النهار من النهارات الفروض دخلت للقسم وانا كنحس براسي شي مجتهدة مخبيه. قلت في خاطري اليوم غادي نحرك القسم كامل ان شاء الله. الاستاذ وزع علينا الوراق وقال عندكم ساعة. حتى انا ما قريتش العنوان، شديت القلم ديالي وبقيت نكتب بحماس. كنكتب كندير الاسهم وكنحسب، حتى لواحد اللحظة حسيت براسي في فيلم ديال العباقرة. الاستاذ قرب ليا، شاف الورقة، دار واحد السكات طويل وقال واش انتي متاكدة من الجواب؟ قلت ليه بكل ثقة 100% استاذ. هو يقول لي عجيب، اول مرة كنشوف شي وحده كتحل الفرض ديال الفلسفة بالحساب. قسم كامل طاح بالضحك. هو واحد يقول راه اختراعات فرع جديد، فلسفة بالارقام. وانا وجهي ولا مزير، ما نكذبش عليكم. في ديك اللحظة قريت السؤال مزيان وعاودت قريته، لقيت راسي كنجاوب على الفرض اللي كان البارح بنفس الورقة. خرجت من القسم وانا كنضحك على راسي قبل ما يضحك عليا حتى شي واحد. هادي علاش كنقدم نصيحة لاي واحد او لا وحده اللي مقبلين في الدراسة، بان في الدراسة ديالنا او لا في الحياة حتى هي ماشي كل مرة السرعة كتعني الذكاء، والثقة خاصها تكون مع التركيز، حيت غلطه صغيرة تقدر تولي نكتة كبيرة بحالي انا دابا. تحياتي.